يا السلام عليكم يا معشر ال gamers، معاكم ميكي كالعادة في gameplay جديد. اليوم باش نعمل لكم gameplay على ال Titan، الحمد لله. كل شيء الا Titan. ما تسمع كيفاش تعمل فوق شريك. ابعد ابعد انت. ليه ما مساعدنيش انا، ليه ما مساعدنيش تلعب على ال Titan نتاعي؟ Titan. مش الزوز، انا باش تتعاركوا مع بعضكم زاده، خلينا نتعاركوا مع الحاكم، مع الناس، واني نقتلهم شوي. OK صح صحيح. طير زوز كلا. يتعاركوا مع بعضهم يا حشمور. ريت كيف؟ ابدا على روحك صح. نبداو صاحبي في خير. قال لك كلاي ال personnage المفضل نتاعو تريفر في GTA 5. هذاك هو اللي سموه، ما نعرفوش. صح على بسكليت السيد ريتو. سلام. شو تعمل؟ حاجتي بيه، حاجتي قطع. والله باش ليه سرح. هو هذا الشيء، هو هذا الشيء. ما سالش باش يخلص بلاصة الاخ. Double kill. وين؟ خذ كهرباء. لا على ساقايا. الحاكم جاي، الحاكم جاي. ما سالش. عندك نجمة. عطوتوني زوز. هي حتى اسمعني على ما غير ما ميسالش نجم نقص تتكلم هذيك. على ما لا علاش كذب على العباد، حط لي هيك الكود اللي ما يموتش. باهي. ما نغش ما نحبش نغش. عندك بالتليفون يا صباح الخير. صباح الخير. بيوي اوه بيكون واحدة بركة ما عطني زبط صار. كلاي قال لي حط لي الكود نتاع maximum health و maximum armor. شكون؟ هذاك تاع ما تموتش، تاع ما تموتش. يا ربي فضل. شو بيهم هذوما برشا انتوما؟ في حومتهم. الحاكم هاو جا ريت كي نصف الزواج انا وحده. هرب بفرده. يو هرب بفرده. اضرب في عقلك صح. قام. كاسح والله عام كاسح. مش تريني ما ماتش. مات. في حيط. وينهم وينهم؟ وينهم؟ وراك normalement. ما هاكم الكلام. ديما ورانا. تنطع. ما استعملوش الأسلحة صاحبي. لا حرجين الكف عرفت. وجيبوا التعزيزات الكل. وين فارغ الحاكم توا هكا، توا ما يخدموش على الواحد. ما خذها وقطع. هو مازال واحد. تاخذ عليهم الكل الساعة، هذا لو عاود قامر. اللي يقوم نرجعوا لهم بعض. سنعود. وكان جات في الدنيا معلم ما نفوتوش دقيقة والله. ريت راسك كده في البلاد. ما حبش يشوف الحاكم. ما حبش يشوف، ما يفيش. ما حبش نعارك. ثلاثة نجوم هليكوبتر. لا déjà فما شعور. يا حرام. شعور. صالح تاخذ ولعة. نعم متخبي غم هذا. خبك هكا ما يخبيش. كحلوش كحلوش نضربكم مثلا. كحلوش normalement نضربكم. ماشي كمية الزبدة اللي ما عيناش بيهم زواولة. شو كيما نعرف صار. يو اي معلم تتصور ريحة ذكية معناها في الدنيا. تصورها في الرسم. حط كود وانت. والله تصورها بالكود الدنيا. تصور تحط كود، انت عندك كود هكا، شكون اول واحد تقتله في الشارع؟ نعم؟ كان يبدا عندك كود هكا في الدنيا، على شكون تمشي تقتله؟ تعملها هكا؟ في الدنيا؟ اللي نعم معك الخنن. شكون؟ اللي عم معك الخنن. لا لا هذاك لا صح. اللي عمل معنا الخنن déjà ربي يشفيه ان شاء الله لاباس. بعد كي يبرا تنتعاركم. توا هو مرايض ندعيو له بشفاه ولا هما الشمال. جبت بيك هذا boxeur. Boxeur؟ Boxeur فرد. والله ما حلاها تبدا ماشي جاي. هي على فكرة هذايا ثاني مرة معناها لعبنا GTA 5. صحيح. مستانسين بال Play 2 صاحبي. صحيح كلاي بال Play 2 تعدى للتيتان الحمد لله. للتيتان ريتها التيتان لازمها تتقال معناها. حتى كلاي حل. تيتان والله. والله تيتان. هاي نبطلوا التيران خلق. خذ كرهبة وقطع خذ كرهبة. انت والله لا نركب في كرهبة الا ما يصبوا بيا. ما عنديش permis نكذب عليهم. كي تاخذ كرهبة مسكرة كسر ال pare-brise حلها من الداخل هكا. خلعة. خلع ولا براس. صاحبي توا قاطع قدام واحد باش تزيد خلعة برشا. برشا. ما فماش مركز مونيا. ولا تاش تدخل المركز في بالي اما وينو؟ وينو؟ اما ريت كي يشدك الحاكم كي تعاود تظهر مرة أخرى تظهر في مركز يعني juste دور وتدخل direct. ما نحبش يشدني باش نضرب فيه، شكون اللي ضربني انا؟ قعدت خاطر هذايا موسع باله. الكود قريب يجوف. ما حبش نخرج. ها؟ الكود قريب يجوف. لا قصة الفيديو باش ما نزعل. شكون ها معلم رياض رياض كيفاه؟ شعور مرة أخرى. يا بابي. ها هذايا تصلح برجول هاي هكايا. هاي هكا. انا ما نعرفش السوق قلت لكم رياض كيف نهبط خويا نعارك انا. هكا؟ قال له نص برجله هرب هو ما ادري ما عندناش سلاح. عندك كل هذوما نتاعنا؟ وين هذيك الوحيدة بزوق. وفال كل وقت. قداش مرة نحن بدلنا السلاح. غش صح غش. شد شو اسمه. ما تتعاركوش مرة أخرى. ما تتعاركوش مرة أخرى. لا صح. جاوب بها. هاي سلام. هاي سلام.